مرحبا بكم في الجزء الثالث في هذه السلسلة ديال 20 نهاية مأخوذة من الكونكور وبعض النهايات يجب معرفتها. لازلنا في البريباراسيون ديال الكونكور ان شاء الله. دونك نحاولوا نوصلوا لي ليميت ديالنا. وصلنا لليميت رقم 15 الى مازال كنعقل 15. دونك اللي ما تفرج في الجزء الاول والثاني والثالث حاول تفرج فيهم، راه فيهم دي ليميت مزيانين ماخوذين من لي زينسا واخدين ديال الميديسين. دونك نحاولوا نوصلوا ان شاء الله. دونك وصلنا ليميت ديال كون اكس طون فيغ بلس انفيني ديال جوج على بيسونس اكس سور الين دو اكس كاري بلس 1. دونك اول حاجه كنشوفوها هي طريقه التعويض، يعني كنعوضوا الليميت ديالنا. دونك الى جينا نعوضو هنا جوج على بيسونس اكس، توجور جوج على بيسونس اكس كنستعمل هذيك ديال الين دو اكسبونسيو دو الين دو اكس كتساوي اكس. الى مشيتو معايا جوج على بيسونس اكس كتساوي اكسبونسيال ديال اكس الين دو جوج. هادي ساهله، هادي باينه. دونك الليميت ديال هادي في البلوس انفيني تعطينا بلوس انفيني، والليميت ديال تحت تعطينا بلوس انفيني. دونك كتعطينا بلوس انفيني سور بلوس انفيني شكل غير محدد، بلوس انفيني سور بلوس انفيني. دونك خصنا نشوفو شي طريقه تكون سهله وتكون سريعه وتعطينا الجواب الصحيح. دونك كاين بزاف ديال الطرق، دونك انا نحاول ندير واحد الطريقه تكون مزيانه وتكون جديده ان شاء الله، ياك. المهم عندنا واحد العلاقه كيلكو سوا اكس appartient à R الين دو اكس انفيرور كرا اكس. هادي عندنا ولا ما عندناش؟ هادي عندنا كيلكو سوا اكس appartient à R. دونك غنجي نطبقوها على الين دو اكس كاري بلس 1. دونك كيلكو سوا اكس appartient à R الين دو اكس كاري بلس 1 انفيرور 1 بلس اكس كاري. تعطينا هادي غنحاول نقلبوها لحقاش هادي بوزيتيف وكبر من واحد، هادي كبر من واحد. دونك راه الين كبر او يساوي زيرو ماشي نيجاتيف. دونك غنديرو غنديرو المقلوب ان شاء الله. 1 بلس اكس كاري انفيريور 1 بلس 1 سور الين دو اكس كاري بلس 1. دونك كوم ان ليكسبونونسيال هذاك جوج على بيسونس اكس كتساوي اكسبونونسيال دو اكس الين دو جوج سوبيريور ستريكتومون ا زيرو كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار، ديريكتومون غنضربو في جوج على بيسونس اكس. تعطينا هادي، تعطينا هنا جوج على بيسونس اكس سور 1 بلس اكس كاري انفيريور جوج على بيسونس اكس سور الين ديال اكس كاري بلس 1. دونك احنا درنا واحد ماجوراسيون ديال واحد لا فونكسيون اف دو اكس انفيريور جي دو اكس. صافي، هادو عندنا واحد العلاقه ديالو. دونك الا عندنا الليميت ديال اف كتمشي لبلوس انفيني، ياك، ديريكتومون غتجرنا هادي لبلوس انفيني حتى هي. عيني شوف العكس، الا مشات هادي لبلوس انفيني ماشي بالضروره هادي تمشي لبلوس انفيني، ماشي بالضروره. دونك حاجه اخرى، الا خدينا الليميت في موال لانفيني، الا مشات هادي لموال لانفيني جي دو اكس راه كتجر معاها اف لموال لانفيني. ولكن الا قلنا ان الاف كتمشي لموال لانفيني ماشي بالضروره ان جي كتمشي بلوس انفيني موال لانفيني. دونك اذا شفتوا معايا ان هاد الليميت هادي راه غتمشي لبلوس انفيني. دونك حاولوا تصاوبوها ولا وقفوا الفيديو وصاوبوا، راه تري سامبل. دونك بما ان هادي كتمشي بلوس انفيني ديريكتومون غتجرنا هادي لبلوس انفيني. صافي سي كلير. دونك الليميت ديال هادي تعطينا بلوس انفيني، ساهله مالا. دونك غنمشيو لليميت اخرى، الليميت رقم 16. دونك الليميت كون اكس طوند فيغ زيرو الين ديال كوسينيس جوج اكس سور الين ديال كوسينيس 3 اكس. دونك الا عوضنا غتعطينا الين دو كوسينيس زيرو، كوسينيس زيرو كتساوي واحد،
ln دو واحد كتعطينا زيرو سور ln دو كوسينيس زيرو، كوسينيس زيرو كتعطينا واحد، ln دو واحد كتساوي زيرو، يعني تعطينا شكل غير محدد. دونك خصنا نشوفو شي طريقة تكون ساهلة شوية. توجور إلا عندنا ليميت ديال ln دو إكس بلس أن ياك كون إكس طوند فيغ زيرو، إلا عوضنا بزيرو هنا تعطينا ln دو واحد، ln دو واحد تعطينا زيرو. دونك وإلا حسبنا الليميت ديال إكس زيرو تعطينا حتى هي زيرو. دونك الليميت ديال هادي كتساوي الليميت ديال هادي. توجور تشوف الليميت ديال ln دو إكس بلس أن في الزيرو راه كتساوي الليميت ديال إكس في الزيرو. حتى هنا غنحاولو نشوفو شكون كيلعب الدور ديال إكس بلس أن. إكس بلس أن كيلعبو الدور ديال كوسينيس دو إكس، وهنا كوسينيس تروا إكس. ديريكتومون هنا غتساوي ليميت ديال إكس طوند فيغ زيرو ديال كوسينيس، والكوسينيس تا هو عطينا زيرو سور زيرو، دونك تا هو غتعطينا جوج إكس سور تروا إكس. هادي كتسمى ديفلوبون ليميتي، مازال ما قريتوهم، غتقراوهم ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله في البروب ديالي ديال لونيفرسيتي. دونك غتمشي اكس مع اكس تعطينا جوج سور تروا، تري سامبل. دونك غندوزو ليميت الاخرى. الليميت الاخرى حتى هما ماخودين ديال انصاء 2010. ليميت كون ان طوند في بلس انفيني ديال لا راسين كاري انيام ديال ان دو جوج بلس موان زان على بيسونس ان. دونك إلا شفتو معايا هنا، إلا عوضنا عارفين بغيتش نعوض غنعوضو هنا. دونك إلا درنا كاع دوك هنا غتعطينا الليميت، حاد نزيدو نبسطوه واحد شوية، تعطينا الليميت بلس انفيني ديال جوج بلس موان زان على بيسونس ان سو ان سور ان. دونك إلا عوضنا هنا عندنا واحد المشكل. المشكل فاش كاين؟ كيف ناقص واحد على بيسونس ان. توجور قلت لكم انا في واحد الفيديو الليميت ديال ناقص واحد على بيسونس ان راه نيكزيست با، ما كايناش. بحال الليميت ديال كوسينيس مع السينيس في البلس انفيني، هادو راه ما كاينينش، نيكزيست با. دونك هنا اشنو غنديرو؟ توجور كتشوف هادي ناقص واحد على بيسونس ان في البلس انفيني ولا الكوسينيس ولا السينيس، حاول تفكر في لونكادرومون هما اللي كيخرجوا هادشي في البلس انفيني. اما الا كان فشي عدد راه كتعوض ديريكتومون، ما عندك حتى مشكل. البلس انفيني ولا موان انفيني راه بحال بحال، المهم ما لا نهايه. دونك الا شفتو معايا نزيدو نبسطوها واحد شويه، تعطينا ليميت كون ان طوند في بلس انفيني ياك ديال هادي ديال بحال جوج على بيسونس اكس، جوج على بيسونس اكس بحال هادشي ديال الين. دونك كتعطينا ليكسبونسييل الاس هو ان سور ان الين دو جوج بلس موان زان على بيسونس ان. سي كلير؟ دونك خاصنا نديرو لونكادرومون ديال هادي. عندنا واحد العلاقه كيلكو سوا ان ابارتينا ان ناقص واحد على بيسونس ان محصور بين ناقص واحد وواحد. صافي غنزيدو جوج زائد ناقص واحد على بيسونس ان انفيريور ا واحد زائد تلاتة. صافي كوم اكس توجور هاد الفونكسيون ديال الين دو اكس توجور ستريكتومون كرواسون. دونك غندخلو هنا الين دو واحد اللي هي كتساوي زيرو انفيريور ا الين ديال جوج بلس موان زان على بيسونس ان انفيريور ا الين دو تروا. دونك كوم ان طوند في بلس انفيني، دونك ان ان سوبيريور ستريكتومون ا زيرو ياك. تعطينا ديريكتومون هنا غنقسمو على ان ونقسمو على ان ونقسمو على ان. كوم عندنا هاد الفونكسيون مازالنا اكسبونونسييل، كوم ليكسبونونسييل اكسبونونسييل دو اكس تا هي سوبير هاديك ستريكتومون كرواسون. دونك غندخل ليكسبونونسييل هنا، ليكسبونونسييل ديال زيرو اللي هو واحد انفيريور على ليكسبونونسييل ديال الين دو جوج بلس موان زان على بويسونس ان سور ان انفيريور ليكسبونونسييل ديال الين دو تروا سور ان. الا شفتو معايا الليميت ديال هادي
كتمشي للزيرو راه في البلوس انفيني. هادي الليميت ديالها واحد ماشي زيرو، لحقاش تعطينا هادي الين دو 3 سور ان كتعطي زيرو اكسبونونسيال زيرو كتعطينا واحد. دونك هاديك تعطينا واحد دابخي هاديك ديال جوندارم تعطينا واحد. دونك الليميت ديال هادي كتساوي واحد. تري سامبل. توجور تشوف ناقص واحد على بيسونس ان ولا الكوسينيس ولا السينيس ياك في البلوس انفيني ولا موان انفيني، حاول تفكر في لونكادرومون. لونكادرومون تقريبا كيخرجهم مزيان ويكون سهله الطريقه ديالهم. دونك غندوزو لبعض ليميت غنزيدوهم ان شاء الله، على وعيسى تلقاوهم شي كونكور ولا تلقاوهم شي اورال ولا شي حاجه. المهم ليميت كون ان طوند فيغ بلوس انفيني هنا ياك ديال الين دو ان فاكتوريال سور ان. حاجه اللي نطقتها جديده هي ان فاكتوريال. ان فاكتوريال توجو الا زينا واحد ان فاكتوريال راه كتساوي ان ضارب ان ناقص واحد ضارب ان ناقص جوج. كنمشيو كنقصو واحد كنقصو واحد تنوصلو واحد حتى نوصلو واحد. بحال الا هزينا دابا 3 فاكتوريال. 3 فاكتوريال هي 3 ضارب جوج ضارب واحد صافي. هذا هو فاكتوريال. دونك ملي نحسبو ليميت في بلوس انفيني صافي. يلا عوضنا دابا الا عوضنا ليميت بلوس انفيني هنا بلوس انفيني ضارب بلوس انفيني ضارب بلوس انفيني تعطينا بلوس انفيني سور بلوس انفيني تعطيك بلوس انفيني سور بلوس انفيني. الشكل غير محدد. دونك غنشوفو شي طريقه تكون مزيانه ان شاء الله. دونك نعوضو ان فاكتوري ليميت كون ان طوند فيغ بلوس انفيني ديال الين ان فاكتوريال هو ان فوا هاد الشي. دونك غنعوضو ان ضارب ان موان 1 ضارب ان موان 2 ضارب تنوصلو واحد سور ان ياك. الين دو ا فوا بي كتساوي الين دو ا بلس الين دو بي. الضرب كترجع لنا المجموع. دونك غنشوف تعطينا الين ليميت ان طوند فيغ بلوس انفيني ديال الين دو ان بلس الين دو ان موان 1 فوا زائد حتى توصل الين دو واحد. غنقسمو على ان. ملي غنقسمو على ان غادي يكون الكسر. غنحاول نقسم لهم هاد الكسر سور ان سور ان سور ان صافي. دونك الا جينا عوضنا ديريكت هنا تعطينا ما عندنا حتى مشكل. جينا عوضنا ديريكت تعطينا ما كاين حتى مشكل صافي. دونك الا مشينا الليميت ديال هادي في البلوس انفيني تعطينا زيرو والليميت ديال هادي في البلوس انفيني تعطينا زيرو الليميت ديال هادي في البلوس انفيني حتى هي تعطينا زيرو ما عندنا حتى مشكل. الليميت ديالها تعطينا زيرو. دونك نشوفو حنا واش تبان لنا شي طريقه تكون مزيانه شويه صافي. دونك الا شفتو معايا الين دو ان انفيرور ا كوا انفيرور ا ان. الا شفتو معايا ان هاد الين دو ان راه انفيرور ان كلكو سوا ان. دونك الين دو ان سور ان بلس الين دو ان موان 1 سور ان حتى توصل الين دو واحد انفيرور سور ان. راه هادي الين دو ان راه انفيرور ان. هادي راه عندنا توجور وحتى هادي راه غتكون حتى هي انفيرور ان صافي. وحتى هادي اللي كتكون هنا حتى هي راه غتكون انفيرور ان صافي. غنخليهم الكاسر كاع كلشي ديالهم انفيرور ان زائد حتى توصل ان. دونك وهادي راه سوبيريور اوكالا زيرو لحقاش كبر من زيرو. دونك الا شتي معايا هادي ان زائد ان زائد ان زائد ان هي ان مره. دونك ان ضارب ان سور ان. دونك الليميت ديال هادي راه كتساوي زيرو.
غير هاد لونكادرومون شويه خاصك ترد المعلم. هاد لونكادرومون راه ما يخرجك هذا. دونك هذا كيعطينا بلوس انفيني. كاين واحد لونكادرومون اخر اللي كيخرج ان شاء الله حتى نديرو صافي. دونك الليميت ديالها كتساوي زيرو. زيرو زائد زيرو زائد زيرو زائد زيرو كتعطينا زيرو ديريكت صافي. دونك نشوفو واحد ليميت اخرى ديال اكس طوند فيغ بلوس انفيني ديال او اكس هي بارتي اونتيير ديال اكس سور اكس. غير كمعلومه هنا جبدنا واحد الحاجه جديده ديال فونكسيون ديال بارتي اونتيير. فونكسيون ديال بارتي اونتيير لا بلوبار ديال التلاميذ ما داروهاش بزاف، خصوصا ديال لي سيفيتي ديال بي سي وديال العلوم التجريبيه. هادو ما داروش بارتي اونتيير. دونك غتحاولوا تقراوها شويه. صحاب سيونس مات راه قراوها. دونك راه تي سامبل غير واحد النوع ديال دي فونكسيون بارتي اونتيير. دونك الا مازال ما فهمتيش البارتي اونتيير نحاول ندير لك فيديو ديال بارتي اونتيير. دونك راه كاين دي علاقات خاصو تحفظو. الا ما عرفش هاد العلاقات هادو كيصعب شويه باش تجاوب. دونك فيه دي تكنيك خاصه بهاد الفونكسيون هادي. دونك عندنا واحد جوج او اكس توجور انفيريور وكالا اكس وانفيريور قطعا او اكس بلس 1. بارتي اونتيير انفيريور ا اكس و بارتي اونتيير بلس 1 سوبيريور ستريكتومون ا اكس. وهادي كنجبد منها واحد العلاقه اخرى ديال او اكس بارتي اونتيير ديال اكس انفيريور ا اكس سوبيريور انفيريور ا اكس سوبيريور اكس موان 1 صافي. دونك خاصنا نستعملو هادي باش نجاوبو ليميت بلس انفيني. والليميت ديال لي بلس انفيني ولا موان انفيني ديال او اكس تاهي بارتي اونتيير تنستعملو لا بلوبار لونكادرومون هاد جوج علاقات هادو. دونك الا شفتو معايا او اكس انفيريور اكس موان 1 هنا انفيريور قطعا ياك انفيريور اكس كالكو سوا اكس ابارتينا ار لحقاش هاد البارتي اونتيير معرفه على اكس على ار صافي. دونك غنديرو 1 سور اكس بما ان اكس كيمشي بلس انفيني ديريكتومون ان اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. دونك اكس موان 1 الا كان اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو بمعنى ان 1 سور اكس تا هو سوبيريور ستريكتومون زيرو. تعطينا 1 سور اكس او اكس سور اكس اكس سور اكس تعطينا واحد. والليميت ديال هادي في البلس انفيني دالاج دريه تعطينا واحد. والليميت ديال واحد في البلس انفيني تعطينا واحد. دونك الليميت ديال هادي تعطينا واحد. دونك الليميت ديال هاد لا فونكسيون هادي او اكس سور اكس كتعطينا واحد. دونك ونتمنى تستافدوا معنا ان شاء الله والله يوفق ان شاء الله الجميع.